عسلامة البنات، نهاركم زين ونهاركم طيب، واهلا وسهلا ومرحبا بكم في كوزينتي. اليوم ان شاء الله la vidéo تاع نهار اليوم تعجبكم. قبل كل شيء نصليو على النبي، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد صلوات الله عليه. ونقول لكم اليوم راكم تشوفوا فيا كسكسي. طلعوا واش راح نعمل يا البنات، هيا قولوا واش راح نعملوا اليوم. راح نعمل معاكم مسفوف قبائلي، مسفوف مالح. احنا لهنا في الشرق نقولوا مسفوف نفكروا مسفوف direct يجي في راسنا السكر والزبده والزبيب والتمر وهذيك. اما مسفوف القبائلي يجي بالخضره. لهنا هاو عندنا كسكسي، كسكسي متوسط، وكاين اللي يحبوه رقيق خلاص. مسفوف الخضرة فول وجلبانه، كاين اللي يديروه فول وحده، mais انا درتو فول وجلبانه، وكاين ياسر اللي يديروه فول وجلبانه مش غير انا. لهنا حطيت شوية نتاع الملح، حطيت شوية نتاع، قولوا لي نتوما، نتاع كيلو كسكسي، ونضيف عليه الماء. مش هذا مش كيما اللي نطيبوه هذاك اللي راح نسقيوه، هذا راح نزيد عليه الماء يشرب، قولي يقعد 3 دقائق دقيقتين في هذاك الماء، ومن بعد نصفيه خلاه. وعلاه؟ باه يقعد لي طري ويقعد لي خفيف، كي نفورو يجيني خفيف، parce que مانيش راح نعمل له صلصه، la sauce كيما نقولوا احنا. رايحة نفورو ومن بعد كنسمغو بالزبده وندير له الخضرة. mais القبائل نوجه لهم تحياتي كاملة، يعملوه بالزيت زيتونه، زيت زيتونه هو خير ويجي يعني حاجة صحية ومفيده. اما احنا نعملوه بالزبده، وعلاه؟ parce que ولادي ما ياكلوا لي زيت زيتونه، ما ياكلوا لي زبدة عربي، ما ياكلوا لي حتى شيء، ما ياكلوا لي هذيك الحاجة اللي بالشحمه، غير زبدة وزيت وفضت. هذا تعرفوا الدراري. هذا الكسكسي تاعنا شوفوا كيف ما دوك واش راح نعمل، اني راح نروح نصفيه، خليه يستقطر. ها هو وين البنات، صفيته وحطيته يستقطر لهنا، يستقطر لي مليح. بعد ما يستقطر في هذه الصفايه، ها شو كامل يروح هذاك الماء. بعد ما يستقطر لنا مليح نحطوه في القصعه ونحلوه بشوية نتاع الزيت، ومن بعد نبداو نفورو. انا déjà اني بديت نفور في الخضره، حطيت الجل، ها هي وين جلبانه وفول، فول تاع الاخضر هذاك الخضاري هو والجلبانه. قشرت الفول، غسلتهم مليح، قشرت الجلبانه، حطيت معاهم شوية ملح وخليتهم يفوروا لي. بعد ما يفوروا نبداو نفوروا في الكسكسي تاعنا. الكسكسي ها البنات، لهنا الكسكسي تاعي هاك تشوفوا فيه شرب مليح، درت له شوية زيت شرب هذاك الكسكسي. كيما قلت لكم شربوه مليح بالماء، مش ياسر ياسر حتى يولي عجينه، قيس ما يشرب لكم. ومن بعد فوروه، parce que عملوا حسابكم لا صوص حمراء لا صوص بيضاء لا حتى شيء. واللي يحب زيت زيتونه يعملوا بزيت زيتونه. كما قلت لكم انا وليداتي حرموني من زيت زيتونه وتكودني باش نعمل شوية زبدة شوية زيت، راكم تعرف. عملت لهنا بزيادة parce que راح نعمل تانا شوية بالبن والسكر، خاطرش بنتي ما تحبش المسفوف هذا، تحب المسفوف الحلو هذاك بالرمان والتمر والمكسرات وهكا. déjà مقدمته معاكم مسفوف ملكي. لهنا عادك عملت ياسر. كل ما نعمل الكسكسي بالبن نتفكر سلفتي جزيريه، ربي يذكرهم بالخير. جزيريات نقدم لهم تحياتي. الكسكسي بالرايب تاعهم هما داك تاع رمضان تاع السحور يديروه رايب وحده، ما يديروش سكر. وليدات هاك يجيو عند عزوزتي تعمل لهم السكر فيها، عزوزتي الله يرحمها لهنا تاع الشرق، نديرو الرايب ولا البن نديروه بالسكر ياكلوه خلاه. وكي عندهم هم ما ياكلوش، تقول لهم علاه ما تاكلوش؟ يقولوا لها احنا نحبوه زيت تاع يما بالسكر. قلت لها بنتي احنا لهنا في الشرق المالح مالح والحلو حلو والحار حار، يعني لازم رايحين فيها طول. مع انه الاكلات نتاع الجزيريات ياسر ملاح وصحيين اكثر من عندنا احنا هنا، يعني ما يكثروش les épices وما يكثروش الحرور وما يكثروش لي دامات، ça va، يعني سماو خير شوية خير من الشرق. احنا زي خوتتنا التوانسة نموتوا على الاحمر والحار والحلو وهكذا وهكذا. نوجه لهم كامل تحياتي، الجزيريات والتونسيات والشرقيات والتبسيات وعنابيات، يعني partout، القبيليات. اليوم حكيت لكم عن الناس كل اليوم. المهم درك الخضرة تاعي فارت، نحيها ونحط الكسكسي تاعي. الكسكسو تاعنا كما يقولوا خواتاتنا راهو قاعد يفور. دوكا واش بقى لي؟ غير نخليه يفور الفوره الاولى ومن بعد يزيد يفور لنا في الفوره الثانية. هذا هو مسفوف تاعنا حبوباتي، مسفوف قبايلي مالح يهبل يهبل. انا لهنا زينته بالعظام طيبة في الماء، ان شاء الله يعجبكم. وكيف كيف هذا كسكسي بالرايب والسكر، parce que وليداتي يحبوا، كاين اللي يحب المالح وكاين اللي يحب الحلو، اكثرهم كما قلت لكم يحب الحلو. هذا شوفوا هيلول هيلول هيلول. راني نزرب نصور parce que الناس كلها موجده المغارف باش تبدا تاكل، اللي ياكل المالح ياكل وياكل الحلو ياكل. وقدمت معاه bien sûr شوية نتاع البن، ولكم الاختيار ما بين البن ورايب. دمتم سالمين.